السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم سنرى درس جديد، درس المثلث قائم الزاوية والدائرة لفائدة تلاميذ المستوى الثاني إعدادي. الفقرة الأولى من إعداد الأستاذ يوسف خليل، مادة الرياضيات. حسنا، نمر لنشاط واحد. أولا ABCD مستطيل مركزه أو، كما تشاهدون لدينا ABCD مستطيل مركزه أو، يعني تقاطع قطرين، هي النقطة أو. أولا بين أن OA تساوي OB تساوي OC. نبين أن OA تساوي OB تساوي OC، خصنا نبينو السؤال الأول. السؤال الثاني، أنشئ الدائرة C التي مركزها O وشعاعها OA. أنشئ الدائرة C التي مركزها O وشعاعها OA، يعني السؤال سهل. السؤال الأخير، ماذا تمثل الدائرة C بالنسبة للمثلث ABC؟ ملي ترسموا الدائرة C تشوفوا شنو كتمثل بالنسبة للمثلث ABC. المثلث ABC، لاحظوا مزيان المثلث، ماذا تمثل الدائرة C بالنسبة للمثلث ABC. بالنسبة للتلاميذ يوقفوا دابا الفيديو وتشوفوا وتحاولوا تجاوبوا على النشاط. نمر لحل النشاط. أولا لنبين أن OA تساوي OB تساوي OC. كما تعلمون لدينا ABCD مستطيل مركزه O، ونعلم أن المستطيل ماذا؟ قطران يتقاطعان في المنتصف ومتقايسان. إذن القطر AC والقطر BD يتقاطعان في نفس النقطة O هي المنتصف هما، و AC المسافة AC تساوي المسافة BD، ونعلم أن المستقيم كل ضلعان في متقابلان متقايسان وحاملهما متوازيان، وكل زاوية متقابلة متقايسة وجميع زوايا قائمة. مفهوم؟ يعني هذه الخصائص ديال المستطيل. الآن السؤال الأول هو من بين أن OA تساوي OB تساوي OC. ماذا لدينا ABCD مستطيل مركزه O، إذن AC قطر المستطيل ABCD، و BD أيضا قطر ABCD، و O منتصف القطرين أو تقاطع القطرين، يعني أن O منتصف AC و O منتصف BD. O منتصف AC يعني أن OA تساوي OC و OB تساوي OD، والقطران المتقايسان إذا تكون أن OA تساوي OB تساوي OC تساوي OD. هنا نعلم أن قطران المستطيل يتقاطعان في المنتصف ومتقايسان، إذن يتقاطعان في المنتصف يعطينا أن OA تساوي OC و OB تساوي OD متقايسان، يعني أن OA تساوي OB تساوي OC. مفهوم؟ لأن الأقطار متقايسين، يعني تكون المسافة OA تساوي المسافة OB تساوي المسافة OC. الآن نمر للسؤال الموالي. أنشئ الدائرة C التي مركزها O وشعاعها OA. حسنا، لدينا هذه الدائرة C التي مركزها O وشعاعها OA. فهم؟ نلاحظ أن الدائرة كتمر من جميع الرؤوس، تمر من B و C و D. علاش؟ لأن OA تساوي OB تساوي OC تساوي OD، لأن هذه المسافات كلهم نفس الشعاع، يعني تبعد بنفس المسافة، يعني كل هذه المسافات كل هذه النقط تبعد بنفس المسافة عن نقطة O، يعني أن OA تساوي OB تساوي OC. الآن ماذا تمثل الدائرة C بالنسبة للمثلث ABC؟ لاحظوا معي الشكل، لدينا مثلث ABC. ماذا تمثل الدائرة؟ الدائرة تمثل ماذا؟ الدائرة المحاطة بالمثلث. حسن جدا، يعني الدائرة هي الدائرة المحاطة بالمثلث ABC. فتلاحظ أن O هو مركز الدائرة و O هو منتصف الوتر. واضح؟ يعني O منتصف الوتر. واضح؟ إذا هذا المثلث بحال اش داير؟ هذا المثلث طبيعة المثلث مثلث قائم الزاوية في B. فهم؟ إذا هنا سنرى علاقة بين المثلث قائم الزاوية والدائرة. الآن قلنا بالنسبة للسؤال، الدائرة C هي دائرة محاطة بالمثلث ABC. Le cercle C est le cercle circonscrit du triangle ABC. مفهوم؟ حسنا، الآن نمر لخاصية واحد، منتصف وتر مثلث قائم الزاوية. خاصية واحد، كل مثلث قائم الزاوية محاط بدائرة مركزها هو منتصف الوتر، يعني كل مثلث قائم الزاوية محاط بواحد الدائرة مركز هذيك الدائرة هو منتصف الوتر ديال المثلث قائم الزاوية. نعلم دائما أن الوتر هو الضلع المقابل للزاوية القائمة. فهم؟ بتعبير آخر أو نرى الشكل، لدينا ABC مثلث قائم الزاوية في B محاط بالدائرة C مركزها هو O
منتصف AC، يعني O منتصف AC. إذا أن OA تساوي OB تساوي OC، يعني أن الدائرة OC مركزها O ومنتصف الوتر AC، وهي دائرة محاطة بالمثلث ABC. الترميز ABC مثلث قائم الزاوية في B، لأن ABC مثلث قائم الزاوية في B. إذا كان O منتصف AC، إذا كان O منتصف AC، فإن OA تساوي OB تساوي OC. مفهوم؟ نمر الآن بالنسبة للخاصية بالفرنسية. Propriété 1. Le milieu de l'hypoténuse d'un triangle rectangle est équidistant de ce sommet. يعني أن منتصف وتر مثلث قائم الزاوية يبعد بنفس المسافة عن رؤوس المثلث. مفهوم؟ يعني عندنا ABC un triangle rectangle en B. Le milieu هنا شنو عندنا؟ هنا le milieu de l'hypoténuse يعني منتصف الوتر. le milieu de l'hypoténuse est équidistant، يعني يبعد هذا milieu de l'hypoténuse هو O، يبعد بنفس المسافة équidistant de ce sommet، يعني يبعد بنفس المسافة عن رؤوس المثلث. مفهوم؟ يعني أن OA تساوي OB تساوي OC. autrement dit on a ABC un triangle rectangle en B. Si on le milieu du segment AC, alors OA égale OB égale OC. مفهوم؟ يعني إذا كان عندنا O هو الميليو دو AC، إذا يكون عندنا OA تساوي OB تساوي OC، يعني أن O كتبعد بنفس المسافة عن رؤوس المثلث. الآن نرى الخاصية جوج. كل مثلث محاط بدائرة قطرها أحد أضلاعه قائم الزاوية. يعني إذا عندنا واحد المثلث محاط بواحد الدائرة، قطر الدائرة هو أحد أضلاع المثلث، فإن هذا المثلث قائم الزاوية. مفهوم؟ حتى عندنا ABC مثلث محاط بدائرة مركزها منتصف AB، إذا هذا المثلث ABC قائم الزاوية في C. مفهوم؟ الآن نمر للترميز. ABC مثلث و A منتصف AB. إذا كان EA تساوي AC، إذا كان EA تساوي AC، لأن EA تساوي AB وتساوي AC، يعني أن هذا المثلث محاط بدائرة مركزها هي A منتصف BC AB. إذا يكون عندنا ABC، عندنا المثلث ABC قائم الزاوية. مفهوم؟ بالفرنسية. propriété dans un triangle rectangle l'hypoténuse est un diamètre de son cercle circonscrit. يعني في واحد المثلث قائم الزاوية الوتر هو قطر الدائرة أو لا قطر الدائرة المحاطة بالمثلث. فهم؟ هنا عندنا ABC un triangle rectangle en C et le milieu de l'hypoténuse. donc ولا كان عندنا اي لو ميليو دو ليبوتينوز وعندنا اي ا ايكال اي سي، الوغ غيكون عندنا تريونغل ا بي سي تاع تريونغل ريكتونغل اون سي. propriété 3. A B c'est un triangle et I le milieu du segment AB. Si EA égale à ici, alors le triangle ABC est rectangle en C. تمرين تطبيقي exercice d'application. EFG مثلث متساوي الساقين، ردوا البال. EFG مثلث متساوي الساقين في E، يعني مثلث متساوي الساقين في E، يعني الساقين اللي كيشتركوا في E هما اللي متساويين. و H مماثلة النقطة F بالنسبة ل E. H مماثلة F عندنا H كنقلبوا على F عندنا وعندنا بالنسبة ل E، يعني H مماثلة F بالنسبة ل E. أولا أنشئ الشكل، ثانيا ما طبيعة المثلث FGH، علل جوابك. نفس الشيء بالنسبة للتمرين بالفرنسية. FG est un triangle isocèle en E et H le symétrie du point F par rapport au point E. Construire la figure. Question 2. Quelle est la nature du triangle FGH? Justifie ta réponse. فهم؟ يعني الآن غادي تاخذوا يعني تجاوبوا على التمرين، وان شاء الله غادي نديروا الجواب ديال التمرين في الحصه المقبله او في الفيديو المقبل ان شاء الله يكون فيه التصحيح ديال هذا التمرين ان شاء الله. يلا تحاولوا تخدموا على التمرين تجاوبوا عليه. اول حاجه كنرسموا الشكل ومن بعد كنقولوا الطبيعه ديال المثلث علاش، يعني وبالتعليل يعني كنديروا البرهان الطريقه اللي المؤلفين كنديروها. يلا بالتوفيق والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.